قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. من هو الصامد المغامر في وجه السيل؟ يبعد عن عينيه الراحة، يتحدى خصما في الساحة، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما لتحقيق الإنصاف. وخيال أبيه في الأحلام يوقظ في القلب الحساس حب الخير لكل الناس، مهما كان الثمن من الصعاب. سيظل البطل القناص بكل العزم والإخلاص، يعمل باجتهاد وعلى أهبة الاستعداد، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما للإنصاف. قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. من هو الصامد المغامر في وجه السيل؟ يبعد عن عينيه الراحة، يتحدى خصما في الساحة، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما لتحقيق الإنصاف. وخيال أبيه في الأحلام يوقظ في القلب الحساس حب الخير لكل الناس، مهما كان الثمن من الصعاب. سيظل البطل القناص بكل الصبر والإخلاص، يعمل باجتهاد وعلى أهبة الاستعداد، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما للإنصاف. قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. من هو الصامد المغامر في وجه السيل؟ يبعد عن عينيه الراحة، يتحدى خصما في الساحة، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما لتحقيق الإنصاف. وخيال أبيه في الأحلام يوقظ بالقلب الحساس حب الخير لكل الناس، مهما كان الثمن من الصعاب. سيظل البطل القناص بكل الصبر والإخلاص، يعمل باجتهاد وعلى أهبة الاستعداد، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما للإنصاف. قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. من هو الصامد المغامر في وجه السيل؟ يبعد عن عينيه الراحة، يتحدى خصما في الساحة، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما لتحقيق الإنصاف. وخيال أبيه في الأحلام يوقظ في القلب الحساس حب الخير لكل الناس، مهما كان الثمن من الصعاب. سيظل البطل القناص بكل
انخفضت يمنى